السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي، مرحبا بكم في القناة. رجوع الفنانة دنيا باطمة إلى طليقها محمد الترك لواحد الفيديو دار واحد الضجة اللي كبيرة بزاف في السوشيال ميديا. خليكم معايا في الفيديو حتى الأخير وغتشوفوا هذا المقطع هذا. خليكم معايا في الفيديو حتى الأخير وغتسمعوا الحقيقة وبالتفصيل. بالنسبه لواحد لاباج في انستغرام حتى هذا الفيديو هذا اللي غتشوفوا في هذا الفيديو اللي كتشوفوا دابا. كلشي الناس تيباركوا لدنيا باطمه، مبروك عليك الرجوع. كيفاش درتي ليها؟ واش صافي نسيتي الماضي؟ واش رجعتي على قبل البنات؟ كاين اخوتي تقريبا 110 ديال التعاليق اللي قريت في ديك لاباج ديال كاين اللي بغى كاين اللي كيبارك الدنيا، كاين اللي يقول لها علاش رجعتي، كاين اللي ما بقيتش ترجعي وكذا. المهم اخوتي، صراحه كاين دي كوبل اللي كيرجعوا على قبل الوليدات، ولكن اللي خلى بلاصتو زوينه. اما اللي خلى بلاصتو ما فيها ما يطلبق، راه اكيد انه ما غاديش تحملي تسمعي داك الصوت ديالو ولا الاسم ديالو. بالنسبه للفنانه دنيا باطمه، هي بعد الطلاق ديالها يعني ماشي بحال شي ناس يعني كيتاثروا ما عرفت شنو واقع فيهم. دنيا خدامه على راسها، لان اصلا هي يعني فاش كان الزوج ديالها معاها هي اللي كانت خدامه عليهم. يعني هو ما زايد والو، غير زايد هذيك ديال انه يعني ماناجر ديالها وبهاد البنيات. اما هي راه خدامه على بنياتها وقاده عليهم. ايوا خوتي، واحد الفيديو اللي كيتداول، ها نتوما غتشوفوا هذا المقطع هذا كما كتشوفوا. هذا الفيديو باش نجاوب بعض المتتبعات اللي مشاو غالطين تيقولوا الدنيا فرحنا عليك ملي رجعتي. وهذا الفيديو راه قديم، يعني الدنيا راه مستحيل ثم يستحيل ان تفكر باقي ترجع عليه، لانه دوز عليها كانت عايشه معاه حياه جحيم. يعني الواحد ما ينكرش انه عايش واحد الحياه اللي زوينه، يعني خصها هي في البدايات ديالها كان عايشه معاه مزيان، ولكن مؤخرا فاش كيبدا يبروفيتي فيها، كياخذ لها فلوسها وداكشي، يعني صافي عرفاتو بلي باغي فيها غير مصلحته. ومهم وفي اخر يعني المطاف انهم طلقوا، ودنيا اكيد غتشق طريقها، واكيد غتلقاو الناس اللي يستاهلها وتستاهلوا حتى هي، والله يسر لهم. اما الرجوع ما كاين لا رجوع حتى حاجه، فيديو راه قديم والناس مشاو غالطين. شكرا لكم، السلام عليكم ورحمه الله.